الآن غادي نشوفو كيفية دراسة ملف ديال رخصة البناء، وقبل الشروع في الشرح ديال كيفية الدراسة ديالو غنشوفو كيفاش نقدرو ندخلو للمنصة ونتكونيكتاو، ونشرح ليكم كذلك لي منيو اللي كيكونوا فيها في الانترفاس الأولية ولا اش كيصلحو. أول حاجة كنجيو للنافيغاتور انترنت ديالنا في لابار دو ريشيرش ولا لابار اللي فيها لو ليان كنطابيو www.rokhas.ma كتبان لينا هاد لاباج الأولى. كنجيو لو بلوك ديال اسباس بريفي نكليكيو على سو كونيكتي. لو شون الاول كنسيزو فيه لو نون دوتيليزاتور كيف ما توصلنا به و لو مود باس اللي اختارينا ونكليكيو على سو كونيكتي. فاش كنكليكيو عليها كتبان لنا لاباج الاولى ديال الانترفاس ديال المنصه. كيف ما كتشوفوا الفوق كاين واحد لابار دو منيو. المنيو الاول اللي هو دوسي اون كور، هذا كنستعملوه الا كنا ندخلو نتريتيو واحد لو دوسي اللي وصل لواحد ليطاب اللي حنا مكلفين بها. كيف ما كتشوفوا كنكليكيو كيبانوا لينا لي ديفيرونت زوتوريزاسيون ديال لوربانيزم اللي كنخدموا عليهم. لو منيو الثاني هو بروغرام كوميسيون. هذا المنيو هذا كيستعملوه كتاب اللجان وكذلك اعضاء اللجان باش يدخلوا ويفيريفيو كيف ما كتشوفوا هنا لي زوردور دو جور ولي دوسي اللي عندهم. المنيو الثالث اللي هو افي مومبر، هذا كيستعملوه اعضاء اللجان سواء كانوا تابع للجماعات او مصالح خارجيه كوكالات حضاريه او مكاتب. هاد المنيو هذا ديال ريشيرش دوسيي هذا نقدروا نعتبروه ارشيف ديال الجماعات، حيت من خلاله كنقدروا نشوفوا كاع الرخص اللي تحطوا عندنا في الجماعه بكاع الانواع ديالهم كما كتشوفوا هنايا. لو منيو قبل الاخير اللي هو او بارافور، هذا كيستعملوه رؤساء الجماعات باش كيسينيو على الرخص النهائيه. المنيو الاخر تاكس كومونال كيستعملوه الناس ديال لاسيت فيسكال او لي ريجيستور باش يقارنوا ما بين القرارات الجبائيه ولي سيرفاس اللي عطانا الاركيتكت، وكذلك يستخلصوا ضرائب. من بعد هاد لابار دو منيو اللي شفنا كاين عندنا هاد جوج ديال لي منيو اللي كنستعملوهم. هاد لي كارو هنايا الا كليكينا عليهم كنقدروا من خلالهم ندوزو لمنصات وحده اخرى. دونك عندنا ليكونوميك باش نمشيو للمنصه الخاصه بلي زوتوريزاسيون ايكونوميك. كاين هاد لي ليان اللي كيدينا الجيو بورتاي ناسيونال، وكاين هذا اللي كيخرج لينا لا داتا ولي ستاتيستيك ديال الرخص عبر التراب المملكه. من بعد كاين عندنا هاد لو منيو ديال البروفيل ديالنا اللي من خلاله كنقدروا سواء نشونجيو المود باس ديالنا نديكونيكتاو اولا نديرو فيدي كاش اللي كتمكن من البلاتفورم انها تخفف شويه ولا ميموار ديالها دونك ما تبقاش عامره. من بعد كنجيو لهاد لو بلوك هذا ديال النوتيفيكاسيون. هنا هاد لو كونط ما فيش لي نوتيفيكاسيون، غنوريكم كونط واحد اخر. كيف ما كتشوفوا هنا كيطلعوا لنا لي نوتيفيكاسيون، مثلا كنتريتو في شي دوسي دخل شي مومبر واحد اخر ولا مهندس معماري وخلي لنا ان ميساج كطلع نوتيفيكاسيون. مثلا الدوسي تفاليدا في اون سيغتان ايتاب كطلع النوتيفيكاسيون ديالو. دونك هاد لي نوتيفيكاسيون كيذكرونا بانه عندنا دي دوسي وصلوا سيغتان ايتاب، وكذلك لو تريتمون ديالو. نرجعوا دابا هنا من بعد ما شرحنا لا بار دو منيو، لا بار اللي خاصه بروفيل ديالنا ولا بارتي ديال لي نوتيفيكاسيون، غندوزو للداشبورد او ما ممكن تلقاو عليه طابلو دو بور ديال شاك يوتيليزاتور. اولا غنشرحوا الداشبورد اللي خاص بالسيكريتار كوميسيون، كاتب لجنه كيتكونيكتا في البلاتفورم ديالو، كتبان عنده الواجهه التاليه. كيبان عنده هاد لو داشبورد اولا اللي هو البروغرام كوميسيون. دونك الا كليكينا على البروغرام كوميسيون يخرج لنا نفس الشيء. دونك لو داشبورد، هاد لو داشبورد كيف ما قلنا كيبين لينا لي دات كوميسيون ولي دوسي اللي فيهم. اول حاجه كنقدروا نديروا اون ريشيرش بيرسوناليزي سواء بار دات نديروا دو اولا كنكليكيو على هاد لو فلتر هذا نقدروا نريشيرشيو بار نيميرو دو كوميسيون بار ستاتيو دو كوميسيون اولا بار غيشي اللي تحط فيها الدوسي. دونك chaque ordre du jour كتكون فيه لا دات ديالو، لا كوميسيون، لا كاتيجوري ديال لو بروجي بشي بروجي ولا غران بروجي، لو نومبر دو دوسي اللي كاين في هاد لوردر دو جور اي لو نومبر دو دوسي اللي تريتاو. هنا عندنا 4 دوسي تريتي سور 4، هنا كاين 1 سور 1، هنا دوسي واحد اللي تريتا من 3 لي دوسي. من بعد كنشوفوا انه عندنا دو بوطون. هاد لو بوطون اديتي اوردر دو جور باش نامبريميو هاد لوردر دو جور لي دوسي ديالو كاملين، وكاين هاد لو منيو هذا افيشي لي دوسي بروغرامي. دونك الا كليكينا عليه لوردر دو جور كيتحل لينا
وغيبانوا لنا لي دوسي اللي كاينين في هاد لا كوميسيون كاملين. كما كتشوفوا هنايا كيكونوا لي دوسيي، وشاك دوسيي كتكون على اليسار ديالو هنايا لو ستاتيو ديالو اللي تعطات فيه في لا كوميسيون، كتكون لا ريفيرونس ديال لو دوسيي كامله، لا دات سوميسيون من عند المهندس المعماري نهار سيزا الدوسي نهار الاول. هنايا كتكون الاسم ديال صاحب المشروع او الميتر دوفراج، اسم ديال الاركيتكت، تيتر فونسيي، لا كومون اللي تحط فيها الدوسي، والوسط كنلقاو لا كونسيستونس ديال البروجي. هنا كتكون لا كاتيجوري ديالو بتي بروجي غران بروجي، لو تيب ديال الكونستركسيون ولا كونسيستونس اللي كتب المهندس المعماري. هنايا كيكونوا لي ممبر، دونك شحال كاين من ممبر في هاد لا كوميسيون؟ كاينين 3 ممبر و 2 ممبر عطاو لافي ديالهم. هنا البلوك اللي على اليمين كاين عندنا 3 بوطون كنقدروا نستعملوهم. كاين كونسولتي دوسيي اللي كنا غندخلوا للدوسي ونطالعوا عليه بكافه المعلومات اللي كاينين فيه. كاين لو بوطون انيسي فيزيو، الا كان سكرتير دو كوميسيون غادي يدير واحد لا فيزيو كونفيرونس مع لي ممبر ومع الاركيتكت مثلا، كيقدر يبداها من هاد لو بوطون هذا. وكاين لو بوطون هيستوريك كوميسيون، الا كليكينا عليه كيعطينا ليستوريك ديال لي كوميسيون اللي داز منهم هاد الدوسي كاملين. وكاين تحتهم لو بوطون افيشي افي ممبر، الا كليكينا عليه كيبين لنا لي ممبر اللي كاينين في هاد لا كوميسيون و لي زافي اللي عطاو فيه. دونك هذا شرحنا الداشبورد الخاص بالسكرتير دو كوميسيون. ندوزو دابا الداشبورد الخاص بلي ممبر دو كوميسيون او اعضاء اللجان. الداشبورد اللي تكون عندهم تيكون هذا باغ ديفو، كيكونوا تيبانوا لهم لي زافي كاملين ديال لي دوسي. هنا كيبينوا لهم لي زافي ماشي غير ديال هذاك الشخص اللي كيتريتي الدوسي واللي داخل بالكونت ديالو، ولكن لي زافي دو كوميسيون ديال هاد لونتيتي. مثلا كنخدموا على كومون بن ملال، يبين لينا لي زافي ديال لا كومون بن ملال في لي دوسي اللي كيتريتيو. هنايا كتكون عندنا السميه ديال لا كومون، السميه ديال الشخص اللي دخلت افيكتا وكيتريتي في هاد الدوسي هذا. هنا كتبان لينا لا دات اللي تعطى فيها لافي في الدوسي، كاينه لا ريفيرونس ديال الدوسي، وإلا بغينا نكونسولتيو الدوسي كنكليكيو على هاد ليكون اللي كاينه هنايا كيتافيش لنا الدوسي. هنا كيبان لينا لافي اللي عطينا، لا دات اللي درنا فيها السيناتور دافي، وهاد لو بلوك ديال لي مينو اللي عندنا على اليمين. الا كليكينا على كونسولتي افي كندخلوا نشوفوا هذاك لافي اللي عطينا الديتاي ديالو. كونتاكتي مون مثلا الا كنا هاد لافي هذا داخل لي واحد الزميل ديالنا، كنقدروا نخليو ليه واحد الميساج هنا ولا رساله نعلموه بشي حاجه، كنديروا كونتاكتي مون ونكتبوا الميساج ديالنا. هيستوريك كوميسيون اللي كتب لنا ليستوريك ديال لي كوميسيون داز من الدوسي. الا كليكينا على تيليشارجي افي كنقدروا نتيليشارجيو لافي سو فورما بي دي اف، لافي اللي عطينا نقدروا نتيليشارجيو هنايا. وكاين عندنا هاد لا فليش هادي، هاد لا فليش كتكون في حاله وحده، هي الا كان الدوسي مازال في لا كوميسيون، مازال ما فاتش ليطاب ديال لا كوميسيون، كنقدروا نموديفيو لافي ديالنا من هنايا، نديرو اوتر اكسيون نديرو موديفيكاسيون افي. كيف ما كتشوفوا هنا هاد لا كوميسيون هادي تسدات في لو 2 نوفمبر، دونك تسدات لا كوميسيون، وهاد لو دوسي لو كوميسيون ديالو باقا محلوله، نقدروا نموديفيو لافي ديالنا. وهنايا كنقدروا نديرو اون ريشيرش، دونك سوا نريشيرشيو بار مو كلي اولا نديرو ريشيرش بيرسوناليزي، نكليكيو على هاد لو فيلتر اللي عندنا هنايا ونريشيرشيو سوا بار نيميرو دوسي، بار ريفيرونس افي، بار كوميسيون، بار ممبر الا بغا نشوفو غير لي زافي مثلا ديالنا حنا. فوالا دونك نكليكيو على ريشيرشي، هنا نقدروا نتحكموا في لي زافي اللي محطوطين عندنا في لا كومون كاملين كما كتشوفوا هنا. دابا غندوزو لو داشبورد اولا لو طابلو دو بور اللي كيكون عند لي زوطر فونكسيونير. شفنا ديال كتاب اللجان، اعضاء اللجان، دونك نشوفوا ديال ما تبقى من الموظفين. دونك لو داشبورد كيكون على مايلي، كيكون عندهم هاد لو طابلو دو بور اولا لارشيف ديال البيرمي دو كونستروي، لي دوسي بيرمي دو كونستروي اللي محطوطين عندنا في الجماعه كاملين. كيبان الارشيف هنا كامل، مثلا هنايا في كومون من ملال عندنا 81 دوسي. هنا كنقدروا نديرو ريشيرش بار مو كلي اولا ريشيرش بيرسوناليزي، نكليكيو على هاد لو بوطون هذا ونريشيرشيو باغ لي زانفورماسيون اللي متعلقين بهذاك الدوسي، سوا الريفيرونس، تيتر فونسيي، نيميرو دوتوريزاسيون، ميتر دوفراج، ميتر دوفر، اولا كاع نشوفو ستاتيو ديالو واش اوتوريزي، ديفافورابل، فافورابل. انسويت
كنقدروا نفلتريو باغ كاتيجوري دو بروجي، غون بروجي بتي بروجي، اولا لا ناتور دو بروجي، اولا لو تيب دو بروجي. ابري كيف ما كتشوفوا شاك بلوك دو دوسيي كتكون فيه لا ريفيرونس ديالو، لا دات ديبو تاع لارشيتكت اللي كتكون عندنا حتى هنا الا درنا الكورسور في هذه المنطقه هذه، كيكون هنايا الاسم ديال ميتر دوفراج، الاسم ديال لارشيتكت، تيتر فونسيي، اسم الجماعه اللي تحط فيها الدوسي، الوسط المعلومات الخاصين بلا كونسيستونس، لا كاتيجوري ديالو، لا ناتور، لو تيب. اونسويت هنا كيكون ليطا اولا ليطاب اللي وصل ليها الدوسي. مثلا هنا وصل ليطاب ديال او ديبو، هذا وصل ليطاب ديال بريباراسيون سيناتور. كنجيو هنايا هاد تريتي دوسي كتكون عندنا بالخضر الا كان هاد الدوسي ليبر باقي ما داخل ليه حتى واحد كنقدروا ندخلوا ونتريتيوه من تريتي دوسي، والا كان بهذا اللون هذا البرتقالي يعني انهم افيكتين ليه حنايا، مثلا انا اللي مافيكتي ليه. اونسويت كاين عندنا اكسي دوسي، هاد اكسي دوسي الا كليكين عليها كنقدروا ندخلوا اون مود كونسلطاسيون ونشوفوا لي زانفورماسيون اللي متعلقين بالدوسي. دونك هذه العكس ديال تريتي دوسي، هذا هو مود موديفيكاسيون وهذه هو مود كونسلطاسيون ولا فيريفيكاسيون. وكاين عندنا لو بوطون اكسي دوكيومون، الا كليكينا عليه كنقدروا ندخلوا للدوسي ونشوفوا لي دوكيومون كاملين، سواء لي دوكيومون اللي حط المهندس معماري، لي دوكيومون اللي سينا، وكذلك لي دوكيومون او سورتي اللي تسيناو في الاخر من عند رئيس الجماعه. دابا غنشوفوا ندخلوا مثلا لهذا لو دوسي هذا ونشوفوا لي زوبسيون اي لي منيو اللي كاينين فيه ونشرحوهم. اول حاجه فاش كندخلوا للدوسي كيكونوا عندنا هاد لي بوطون دو نافيغاسيون اولا لي بوطون دو كونترول. هاد لو بوطون ديال روتورني الا كنا مثلا مكلفين شي شخص مكلف دو زيتاب وحده تابع وحده، الا مثلا فاليدا من ليطاب الاولى وداز ليطاب التاليه اللي كيتريتي فيها وبغى يرجع لليطاب اللي قبل كيقدر يدير روتورني باش يرجع الدوسي ليطاب اللي قبل. وهاد فاليدي كنقدروا نفاليديو الدوسي في هاد ليطاب باش يدوز لليطاب اللي من بعدها. وكاين عندنا لو بوطون ليبيري، هذا كنستعملوه الا كنا دخلنا لواحد الدوسي بنتريتيو، مثلا بغا نخليو لواحد اخر يتختي في بلاصتنا زميل ديالنا في العمل، كنديرو ليبيري باش يولي لينا بهذا اللون الاخضر. دونك فاش كندخلوا ليه كيولي بلون برتقالي، فاش كنديروا لي ليبيري كيولي باللون الاخضر. هنا عندنا البوطون ديال سوفغاردي، مثلا درنا دي موديفيكاسيون في شي دوسي تريتيناه في العشيه بنرجعوا ليه الغد ليه كنديروا سوفغاردي باش نسوفغارديو ديك لي موديفيكاسيون اللي درنا. اونسويت عندنا هاد لابارتي ديال انوتاسيون، هادي مثلا الا كنا غنديروا واحد لا فيزيت دي ليو ولا بغا ندخلوا وثيقه حنايا كادمينستراسيون بنزيدوا وثيقه في هاد لو دوسي، كنكليكيو على انوتاسيون، كنجيو هنا اجوتي انوتاسيون، نديرو التيتر ديالها مثلا دوكيومون، لو تيب ديالها تيب ديال دوكيومون كومبليمون دانفورماسيون، دوكيومون اديسيونيل ايتترا، ونكتبو الا كانوا شي معلومات شي ديسكريبسيون، ونكليكيو على شارجي ونشارجيو الدوكيومون ديالنا. مثلا ناخد هادي دوكيومون وندير شارجي. اون فوا كيتشارج الدوكيومون ديالنا هنايا كنشوفو كنقولوا بان الديستيناسيون واش بغيناه كلشي يشوفها ولا بغينا يشوفها غير واحد الشخص معين، كنديروا مثلا بريفي ولا بيرسونيل، ومن بعد نكليكيو على فاليدي. كيف ما هكا النوطاسيون ديالنا هاي كتزاد هنايا. ناخذ كمثال هاد الدوسي حتى هو باش نوريكم دونك لي زيتاب فين وصل والبلوك دانفورماسيون اللي كاينين فيه. هنايا كنقدروا نشوفوا لو بلوك الاول اللي تيكون في الدوسي كيكون ريفيرونس ديالو، تيتر فونسي هنايا، لا دات دو كوميسيون، هنايا لو نيميرو دوتوريزاسيون فاش كيتجينيرا، لو نون ديال لارشيتكت و لو نون ديال لو دوموندور ولا الميتر دوفراج. وكاين واحد لا بار دو بروغراسيون هنايا كنشوفوا فيها لي ديفيرون زيتاب اللي داز منهم الدوسي. مثلا هنا لي زيتاب اللي تيكونوا بالخضر هما دي زيتاب اللي فاليدي اللي دازو. ابري فاش كنجيو هنا نحطو الكورسور على شاك ايتاب كنشوفوا شكون اللي فاليدا هاد ليتاب ومعاياش والوقت كذلك. دونك هنا لي زيتاب الاخضر كيف ما قلنا هما اللي تيكونوا ديجا تفاليداو، لي زيتاب اللي باللون البرتقالي هي ليتاب اكطويل اللي حنا خدامين عليها، ولي زيتاب اللي بالكري هما اللي مازالين ما دخل ليهم حتى واحد. دونك كيما كتشوفوا هنا لا بار
de progression et l'entête ديال الدوسي. هكا كيفاش كتكون. دابا غنشوفوا المكونات ديال هاد لابارتي ديال الدوسي اون كور. كيف ما قلنا كنشوفوا فيها لي ديفيرونت اوتوريزاسيون، كل اوتوريزاسيون كنلقاو لي زيتاب دونك اللي كاينين. الا دخلنا مثلا هاد ليطاب ديال فيريفيكاسيون دوسي نلقاو هنايا لي دوسي اللي عندنا في هاد ليطاب اللي خصنا نتريتيو. دونك نكتبوا المعلومات ديال الدوسي. انسويت كاين عندنا هاد لي زيتاب. دونك كيما قلنا فاش تكون بالخضر يعني حتى واحد متافيكتا لهاد لو دوسي اللي ليبر نقدروا ندخلوا نتريتيو ليه. فاش كيكون بهاد اللون البرتقالي دونك كيما كتشوفوا هنا مكتوب فيريو بور موا، يعني انني دخلت ليه وتافيكتيت ليه اون كور دو تريتمون. وكاينه حاله اخرى هي فاش يكون لو دوسي غنشوفوا هنايا باللون الاحمر. هادشي كيعني ان واحد اخر زميل ديالنا هو اللي داخل كيتريتي في هاد لو دوسي هذا. دونك هنايا كنقدروا شفنا ودرنا لو تور على الانترفاس ديال المنصه ولي منيو اللي فيها ولي بوطون ولا ايش كيصلحوا. والان نبداو التريتمون ديال الدوسي ديالنا، بدايه بالمرحله الاولى اللي كيتكلف بها مكتب الضبط او البيرو دوردر ديال الجماعه. دونك باش نتريتو الدوسي كنمشيو للدوسي اون كور، نمشيو لفيريفيكاسيون دوسي اللي هي ديال مكتب الضبط، وكنمشيو هنا للدوسي اللي بغينا نتريتو. مثلا هنا عندنا دو دوسي، ناخذ هذا اخر واحد كنديرو عليه دوبل كليك كنهبطو ديريكتومون. ممكن سوا نديفيليو افيك لا سوري ولا نشوفو هاد لو بلوك اللي على اليسار هذا كنمشيو لي زيتاب اللي بغينا ديريكتومون. دونك نمشيو ليطاب ديال او ديبو اللي حنا معنيين بها فيريفيكاسيون دو دوسي الكترونيك. دونك اول حاجه اللي كنشوفو هنايا كاين عندنا واحد لا ليست ديال الوثائق اللي دلا بهم المهندس المعماري اللي هما اللي غنديرو ليهم لا فيريفيكاسيون. دابا نمشيو مثلا البروميير دوكيومون اللي هو لا دوموند سيني كاشتي بار لو دوموندور اللي هو لاركيتكت، نديرو ليها لا فيريفيكاسيون. كنكليكيو على لو دوكيومون من هاد لا ليست كيتافيشا لينا هنايا في هاد لا بارتي هادي. دونك هنا كاين عندنا نقدروا نديرو لو زوم نزيدو ونقصو ولا نديرو بلان اكران اولا نتيليشارجيو هاد الدوكيومون فورما بي دي اف. دونك باش نديرو الفيريفيكاسيون ديال لي دوكيومون اللي دات ليهم سيناتور الكترونيك كنمشيو لهاد لو بلوك هذا الفوق على اليسار كونتوني دوكيومون كنكليكيو عليه، كنجيو لهاد ليكون الثالثه ديال لي سيناتور كنكليكيو عليها، وهنا باش نتاكدوا بان لا سيناتور فالابل وصالحه. دونك هنا مثلا هذه سيناتور درناها تيست. دونك الا كانت لا سيناتور صالحه كتكون هنا بالخضر وكتكون هنا سيناتور ريكوني حتى هي مكتوبه بالخضر. دونك مثلا الا كان عندكم شي دوسيي فيه دوكيومون بهذا اللون هذا بالاحمر دونك الي نون كونفورم. دونك هذه بما يخص لا فيريفيكاسيون ديال لا سيناتور الكترونيك. دونك لي دوكيومون اللي كتكون فيهم لا سيناتور الكترونيك هي لا دوموند سيني بار لو دوموندور، لو بلان اي لا فيش ستاتيستيك. مثلا الا لقينا هذا الدوكيومون صالح ومزيان كنديروا ليه ريسوفابل. الا كان فيه شي خلل ولا شي معلومه صحيحه هنا في لو كور ديالو في لو كونتوني ديالو وكذلك في لا سيناتور كنديروا ليه نون ريسوفابل ونخليو الموتيف ديالنا. مثلا نقدروا نكتبوا سيناتور نون ريكوني. هنايا فوالا ونديروا ليه نون ريسوفابل. دونك في هذه الحاله غنديروا ريسوفابل على ريسوفابل ونمشيو للدوكيومون التالي. دونك بلون كاداسترال حتى هو نفيريفيوه نعطيو الديسيزيون ديالنا فيه سيرتيفيكات دو بروبريتي. دونك انا بويسكو سي ان دوسي تيست غنعطيو لي ديسيزيون كاملين ريسوفابل. هنا لو جو دو بلون حتى هو كذلك نقدروا نزوميو ونديرو بلان اكران باش نشوفوا دونك الكارتوش ديالو او الاسم اللي فيها نديرو ليه حتى هو ريسوفابل. دونك انا غادي سيليكسيوني لي دوكيومون كاملين avec une décision recevable et la fiche statistique كيف ما قلنا في لا سيناتور كنفيريفيو من هنايا ونمشيو لهاد البوطون هذا. دونك انا نعطيها recevable. اون فوا كنشوفوا لا ليست كلشي ولا avec ايكون فيرت زعما راه كونفيرمي recevable كنجيو لا ديسيزيون فينال ديال لا فيريفيكاسيون اللي هنايا كونفورميتي جلوبال دوسي كنديرو كونفورم الا كان كلشي recevable وإلا كانت غير وحده نو ريسيفابل بارمي هاد الدوكيومون كاملين كنديرو نون كونفورم ونخليو الموتيف ديالنا مثلا الدوكيومون لو نيميرو ديالو لا ريزون ولا لو موتيف ديال لو روجي.
دونك هنا كنديرو كونفورم. واحد الحالة دونك إلا خدينا ديسيزيون هنا نون كونفورم وخلينا الموتيف ديالنا كنكليكيو على لو بوطون روتورني باش الدوسي يرجع للمهندس المعماري، والديسيزيون كونفورم كنديرو لها فاليدي. دونك هادي في المرحلة ديال الفيريفيكاسيون اللي فيها تنقسم على جوج مراحل عفوا. كاينه المرحله ديال الفيريفيكاسيون وكاينه المرحله ديال الديسباتش اللي هي اللي كنشوفوا لي مونبر دو كوميسيون اللي داخلين في هذا الدوسي هذا. كنشوفوا مثلا لي مونبر دو كوميسيون اللي كيكونوا بيرمانون، كتكون الجماعه، كتكون العماله والوكاله الحضريه. الا ارتئينا انه هذا لو بروجي هذا خاص يدخل فيه مثلا الوقايه المدنيه او شي مكتب او شي وزاره، كنجيو لهاد لا ليست هنايا ونزيدوا عضو اللجنه اللي بغينا. مثلا نزيدوا البروتيكسيون سيفيل في هذا الدوسي، كنكليكيو عليها من هاد لا ليست ونكليكيو على اجوتي. وهنايا غنشوفوا بان الوقايه المدنيه غتزاد لينا هنايا كوم مونبر دو كوميسيون. دونك هي تزادت على هادي 3 مونبر بيرمانون. اون فوا كنديرو ديسباتشين وناخدو الديسيزيون ديال لا فيريفيكاسيون، كنمشيو هنايا ونكليكيو على فاليدي باش لو دوسي ديالنا يمشي ديريكتومون لا كوميسيون. وهنا كتنتهي المرحله ديال الفيريفيكاسيون او ديسباتش اللي كيتكلف بها البيرو دوردر. من بعد ما الدوسي ديالنا كيتفاليدا من ليطاب ديال الفيريفيكاسيون و ديسباتش كيدوز ليطاب سميتها اتونت كوميسيون اللي كنقدروا نشوفوا ليطا ديال هاد لي دوسي كاملين سوا من لو داشبورد او لا كنمشيو لغوشيرش دوسي بيرمي دو كونستروير كيبان لنا لي دوسي ديالنا هنايا. لو دوسي اللي عاد فاليدينا دابا من ليطاب فيريفيكاسيون ها هو هنايا كتشوفوا هنا ليطاب ديالو اتونت كوميسيون. دونك هنايا باش نفيريفيو هادوك لي زافي وكذلك لي مانيبيولاسيون اللي نقدروا نديرو في هاد ليطاب، كنجيو هنا لهاد لابارتي اللي فيها لو نيميرو ديال لا كوميسيون اي لا دات ديالها. كنكليكيو على هاد لو ليان هنايا كيتافيش لنا واحد لاباج فيها المعلومات على دوسيي كيف ما هنا لا ريفيرونس ديالو، لا دات دو سوميسيون، لو نيميرو دو لا كوميسيون، لا دات ديالها، لو نومبر ديال لي ممبر اي لي ممبر اللي عطاو لي زافي. دونك هنا 0/4. ensuite كنشوفوا l'historique ديال لا كوميسيون لي دات اللي دازو منهم. هنايا عندنا هاد لابارتي اللي فيها جويندر فيزيو كيقدر السكرتير دو كوميسيون اولا ممبر دو كوميسيون. دونك يدخل لا فيزيو كونفيرونس من هنايا. هنا تيليشارجي افي كنتيليشارجيو لي زافي اللي عطاو لي ممبر. كيف ما كتشوفوا هنا لا في ني با انكور ديسپونيبل حيت لو دوسي مازال مدخل لا كوميسيون. وهنا كذلك كونسلتي فيزيو فاش كتكون اون فيزيو كونفيرونس ديجا من لونسيا كنبغيو ندخلو ليها. هنايا لتحت كيبانو لنا لي ممبر في لا كوميسيون و لي زافي ديالهم. هنا مثلا كوم يبين لنا عطا لافي ديالو ديفافورابل اي سينيي، لي زوتر مازال مبغيين. دونك هادي هي المرحله ديال لاطونت انستركسيون. والان غنمروا للمرحله ديال لانستركسيون ولا لا كوميسيون. دونك اون فوا لي دوسي كيدوزو من المرحله ديال لاطونت انستركسيون كتوصل لا دات كوميسيون كيمكن للسكرتير دو كوميسيون يدخل يفيريفي لو دوسي ويعطي لا ديسيزيون ديالو. دونك بالنسبه للمرحله اللي كيتم فيها اعطاء الاراء ديال اعضاء اللجان هذه غنشوفوها في واحد الفورماسيون واحده اخرى. دابا غادي نتفوكاليزاو على المهام ديال السكرتير دو كوميسيون. كاينين جوج طرق اللي يقدر بهم السكرتير دو كوميسيون يدخل لي دوسي اللي وصلوا للمرحله ديال لا كوميسيون. الطريقه الاولى وهي كنمشيو للدوسي اون كور بيرمي دو كونستروير ونكليكيو على توني كوميسيون. هنا غادي يبان لنا لي دوسي كاملين اللي وصلوا لهاد ليطاب هادي ديال لا كوميسيون. غنمشيو للدوسي ديالنا نديرو عليه دوبل كليك فوالا نتسناو يتشارجا ونمشيو ديريكتومون للبلوك اللي كيخصنا اللي هو توني كوميسيون. هنا هاد لابارتي ديسيزيون كوميسيون اللي كاينه لتحت هي اللي كتخص كاتب اللجنه اللي فيها لا دات. هنا لا ديسيزيون سواء فافورابل او لا ديفافورابل. هاد لو بوطون كيمكن لينا نشوفو ليستوريك ديال لي رومارك اولا لي زافي كاملين اللي تعطاو في لي كوميسيون اللي داز منهم لو دوسي، ماشي غير هادي لي كوميسيون كاملين. هنا كيبان لنا لو ديتاي ونقدروا نتيليشارجيو هاد الفيشي اللي بغينا هاو الديتاي ديال لي رومارك. وكاين لو بوطون الثاني اللي هو ديال لامبريسيون دو بي في دو كوميسيون اللي خاص بهاد لا كوميسيون. ممكن كليكيو عليه نتسناو لا فينيتر تافيشي ديالو فوالا. نقدروا حتى هو نتيليشارجيو اللي بغينا.
فوالا كيما كتشوفوا بروسي فيربال ديال لا كوميسيون. وهنايا كناخدو لا ديسيزيون. الفوق كنقدروا نشوفوا لي رومارك اولا لي زافي ديال لي ممبر، ليطا ديالو، لا دات سيناتور اي لي رومارك كنتبازيو عليهم وناخدو لا ديسيزيون. مثلا في هذا لو دوسي ناخدو فيه ديسيزيون فافورابل، كنختاروها ونكليكيو على فاليدي كيف ما هكذا. اي كوم سا فاش كناخدو ديسيزيون فافورابل في ان دوسي هنايا كيدوز ديريكتومون للمرحله ديال كلوتور بروغرام كوميسيون. دابا غنشوفو الطريقه الثانيه باش نقدروا نتريتيو فيها لي دوسي في هذه المرحله هذه. الطريقه الثانيه وهي كنمشيو ديريكتومون للداشبورد ديالنا. الاول كنمشيو لهداك لوردر دو جور المعني بالامر. دونك لو 5 نوفمبر كاين عندنا لامبريسيون ديال هاد لوردر دو جور اولا نافيشيو لو دوسي. دابا نكليكيو على افيشي لو دوسي. فهاد لو بلوك الاول كتكون فيه لا دات، لا كومون، لا كاتيجوري ديال لو بروجي، لا بروغراماسيون فيرمي بويسكو حنا وصلنا لا دات كوميسيون، يعني ما كاينش شي مهندس معماري اللي يقدر يختار هاد لا دات في ان دوسي يلاه بداه. هنا لا كاباسيتي ديال هاد لوردر دو جور اي لو دوسي تريتي النومبر ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا الدوسي ديالنا اللي خدينا فيه لا ديسيزيون فافورابل، ها هو دابا ولا ديسيزيون فافورابل. هنا كنجيو لهاد لا بارتي افيشي افي ممبر كيبانو لينا لي ممبر د كوميسيون لي زافي ديالهم، وغنمشيو لدوسي اخر نعطيو فيه ديسيزيون ديفافورابل. ناخدو مثال ثاني. هنا كيف ما كتشوفوا كاين المعلومات الخاصين بالبروجي، وهنا كذلك لا بارتي كونسولتي دوسي اللي كنا ندخلوا ليه نشوفوا المعلومات اللي فيه، انيسي فيزيو باش نبداو واحد فيزيو كونفيرونس مع لي ممبر الاخرين، اولا هيستوريك كوميسيون. دابا غنمشيو افيشي افي ممبر باش نشوفوا لي زافي اللي عطاو لي ممبر ونتبازيو عليهم باش ناخدو لا ديسيزيون ديالنا. هنا كيف ما كنشوفوا ديفافورابل من عند لاجونس اوربان، من عند لا كومون. هنايا كاين ليطا ديال لافي، لا دات سيناتور ديالو. هاد لي ممبر ما عطاوش لي زافي ديالهم مازال، دونك بقاو بغويون اي نون سيني. يمكن لينا نزيدو ان اوتر ممبر اوكازيونيل الا بغينا. كنكليكيو على اجوتي ممبر اوكازيونيل، نجيو لهاد لا ليست ونختارو لو ممبر اللي بغينا. اجوتو مثلا لوينو ونكليكيو على اجوتي. وكذلك الا ارتئينا انه شي ممبر الحضور ديالو غير لازم كنقدروا نغوتيريوه. مثلا بروتيكسيون سيفيل كنجيو ليها ونكليكيو على روتيري ممبر كيف ما درنا هكا. فوالا اي لو ممبر كيخرج من لا كوميسيون. Je le refais une deuxième fois. Et voilà, donc le membre qui خرج من la commission. دابا نقدروا ناخدو لا ديسيزيون ديالنا في هاد لو دوسي. كنجيو لهاد لا بارتي حتى هي ناخدو منها لا ديسيزيون، كليكيو على لا فليش، اختاروا لا ديسيزيون ديالنا، لو موتيف. دونك نكتبوا لو موتيف ديالنا. دونك هنا je vais la redéposer dans les grands projets. On clique à la valider. Comme ça, هاد لو دوسي كيتكلوتورا وكيمشي ديريكتومون عند الشيف د سيرفيس اوربانيزم ديال لا كومون باش يعطي فيه حتى هو لا ديسيزيون ديالو ديفافورابل، وبالتالي يرجع لصاحب الطلب اللي هو المهندس المعماري. كما كتشوفوا هو دابا ديفافورابل اي لي زوتر دوسيي فيهم لا ديسيزيون فافورابل. والان غادي نشوفوا طريقه دراسه الملفات في المرحله اللي كيوصل فيهم للديسيزيون بريالابل. اول حاجه غنمشيو للدوسي اون كور permis construire ونكليكيو على ديسيزيون بريليمينير. هنا كاينين جوج الحالات اللي كيوصل فيهم الدوسي لهاد ليطاب هادي ديال ديسيزيون بريليمينير. الاولى هي فاش تكون ديسيزيون ديال لا كوميسيون فافورابل، الدوسي كيمشي عند الاركيتكت اللي كيدير الكومبليمون الدوسي ديالو والكالكول سيرفاس وكيفاليديه اي كوم سا كيدوز عندنا لديسيزيون بريليمينير. الحالة الثانية هي فاش تكون لا ديسيزيون ديفافورابل من لا كوميسيون ديريكتومون من لا كوميسيون كيدوز عندنا هنايا لهاد ديسيزيون بريليمينير باش حتى حنايا نعطيو لا ديسيزيون ديالنا اللي غتكون ديفافورابل.
ونشوفوا الحالات بجوج. نشوفوا الحالة الأولى اللي هي ديال فافورابل، ناخدو هاد لو دوسي اللي فيه ديسيزيون كوميسيون فافورابل، ندخلو ليه ونمشيو للبلوك اللي كيخصنا اللي هو ديال لا ديسيزيون بريالابل. فوالا دونك هنا كيف ما كتشوفوا لا ديسيزيون ديال لا كوميسيون دونك فافورابل، لارشيتكت عطا الحساب ديال لي سيرفاس، دخل لي بيس كومبليمونتير. هنا عندنا لو شوا ديال 4 ديسيزيون، ولكن قبل هادشي غنشوفو فواحد لا نوت كاينه هنايا انه عندنا واحد الظرف ديال 3 ايام باش نعطيو لا ديسيزيون ديالنا. دونك الا ما عطيناهاش في غضون 3 ايام الدوسي غادي يدوز اوتوماتيكمون من هاد المرحله، ولو سيستيم غادي يتبازي على لا ديسيزيون ديال لا كوميسيون. دونك هنا عندنا لي 4 ديسيزيون. لا ديسيزيون فافورابل، هنا الا لقينا بان لارشيتكت دخل معلومات صحاح في لي سيرفاس وكذلك لي بيس كومبليمونتير، كنديرو ديسيزيون فافورابل ونكليكيو على فاليدي. هاد الديسيزيون الثانيه ديال روتور ارشيتكت، الا لقينا انه خصو يصلح شي معلومات كنديرو روتور ارشيتكت، نخليو الموتيف ديالنا ونكليكيو على روتورني. الديسيزيون الثالثه هي روتور كوميسيون، الا فيريفينا لا كوميسيون ولقينا بان لي ممبر خاصهم يصلحوا شي حوايج في لي زافي ديالهم، كنقدروا نديرو روتور كوميسيون، نخليو لي رومارك والموتيف ديالنا علاش غادي نرجعو الدوسي ونكليكيو على روتورني. وإلا كنا غادي نكلوتورو الدوسي مثلا كاين شي خطا في لا سيزي انيسيال ولا شي خطا مثلا في لي دوكيومون الاولين اللي حط لارشيتكت، كنديرو ديفافورابل، نخليو الموتيف ديالنا وديك الساعات نكليكيو على فاليدي باش لو دوسي تكلوتورا والارشيتكت يعاود يصلحو من جديد من الاول. هادو هما لي 4 ديسيزيون اللي كنقدروا ناخذهم في هاد المرحله. نشوفوا دابا هاد لي بوطون اللي عندنا على اليمين، بي في كوميسيون، لتر دو نوتيفيكاسيون، ديسيزيون بروفورما. بي في دو كوميسيون الا كليكينا عليها كيخرج لينا لي فيشي بي دي اف اللي كيكونوا فيه لي زافي ديال لي مون دو كوميسيون كاملين، دونك كنقدروا نشوفوهم اون ديتاي. لو بوطون ديال لتر دو نوتيفيكاسيون كيمكننا ان نشوفوا هذيك لا لتر نوتيفيكاسيون امبريميوها الا بغينا، اللي كتكون كتعلق بالميتر دوفراج. دونك هذا هو البي في lettre de notification ou décision proforma. هاد البوطون ديال ديسيزيون بروفورما كنكليكيو عليه الا بغينا نشوفوا كيفاش تكون النتيجه ديال هذيك الرخصه النهائيه اللي غادي تدوز للسيناتور بريزيدون. دونك هاد لي بوطون كيعطيونا غير لا بوسيبيليتي باش نشوفوا لو موديل ديال هاد لي دوكيومون وكذلك نتيليشارجيوهم الا بغينا. دونك هادو هما لي بوطون كنقدروا نستعملو، وهادو لي 4 ديسيزيون. دونك انا غنختارو فافورابل بور هاد لو دوسي هذا ونكليكيو على فاليدي اوكي باش الدوسي ديالنا يدوز للمرحله ديال البيمون تاكس عند الريجستر. فوالا دونك الدوسي دابا غادي يتفاليدا ويدوز عند لو ريجستر. دابا غادي نشوفو لو كا الثاني ديال الدوسي ديفافورابل، هذا ندخلو ليه نمشيو لو بلوك ديالنا ديال ديسيزيون بريالابل. هنا كيما كتشوفو ديسيزيون كوميسيون ديفافورابل، دونك حتى حنايا غنعطيو لا ديسيزيون. هنا كيما كتشوفو كاين عندنا غير 3 شوا، حيت ما عندناش روتور ارشيتكت بويسكو لو دوسي مازال ما داز عند الارشيتكت. هنا نقدروا نديرو فافورابل، دونك لا شوز كي اللي هي ماشي منطقيه بانه لا ديسيزيون عاطي ديفافورابل نعطيو فافورابل. هنا روتور كوميسيون اللي كنا غنرجعوا الدوسي لا كوميسيون باش يصحوا شي حاجه، نخليو لو موتيف ديالنا ونكليكيو على روتورني. اولا نختاروا ديفافورابل، نخليو لا رومارك ديالنا هنايا ونكليكيو على فاليدي. كوم سا لو دوسي غادي تكلوتورا ويرجع لصاحب الطلب اللي هو الارشيتكت ديك الساعه باش يعاود لا سيزي ديالو. وهكا كنقدروا دونك نقولوا باننا شفنا لي ديفيرون ديسيزيون كنقدروا ناخذوا في هاد ليطاب، لي بوطون اللي كنستعملوا. دونك فوالا دونك هادي ليطاب ديال ديسيزيون بريليمينير. من بعد ما الدوسي ديالنا كيتفاليدا مع السيرفيس اوربانيزم كيدوز عند المرحله ديال الشاسيه المداخله ولا الريجيسور اللي كيدير لونكيسمون دي تاكس. دونك باش ندخلو للدوسي كنمشيو كيف ما ديما الدوسي اون كور ولا بارتي اونكيسمون تاكس اللي كتخص الريجيسور. هنا غيبانو لنا لي دوسي كاملين، نمشيو لو دوسي ديالنا اللي هو الاخير كليكيو عليه. فوالا
Donc une fois ندخلو للدوسي غنمشيو للبلوك اللي كيخصنا اللي هو paiement tax نمشيو ليه ديريكتومون كيكون كاين يلي هادو المعلومات الخاصة بلونكيسمون لو مونطون ولي ديسيزيون غنشوفوهم فيما بعد. دونك على قبل لي فيريفيكاسيون اللي كنديرو قبل ما نتخلصو اولا نفاليديو هاد البايمون هذا كنجيو نفيريفيو لي سيرفاس اللي دلا بيهم لاركيتكت. كنشوفو هنا لا بارتي اللي خاصة بلي زوبيراسيون دو كونستركسيون كنشوفو لي تيب سيرفاس لي سيرفاس اي لو طو اللي كيكون تيطلع اوتوماتيكمون على حسب القرار الجبائي ديال الجماعات اللي كنديرو ليه حنا بارامتراج. دونك هنا باش ندير واحد لا كومباريزون لا فيريفيكاسيون ديال هاد لي سيرفاس كنكليكيو على لو بوطون اتيستاسيون سيرفاس باش نشوفو داكشي اللي دلا به المهندس المعماري ونتبازاو عليه. هنا كيفما كتشوفو كاين المساحات ديال الكونستركسيون وهادو الخاصين بلوكيباسيون ديال الدومين بوبليك. الا ارتئينا انه خاصها شي موديفيكاسيون كنقدروا نديرو موديفي سيرفاس نكليكيو عليها نموديفيو لي سيرفاس ديالنا ونكليكيو على فاليدي. وكذلك الشان بالنسبه لو دي بي حتى هي نديرو موديفي سيرفاس نابليكو لي موديفيكاسيون ديالنا مثلا نخليو غير وحده ونكليكيو على فاليدي موديفيكاسيون. هاد المهمه يقدر يديرها لو ريجيسور اولا الناس ديال لاسيت فيسكال من لو منيو اونكيسمون. هنايا الا لو ريجيسور مبغاش يدير هاد لي موديفيكاسيون ولا لي فيريفيكاسيون يقدر يتسنى الناس ديال لاسيت فيسكال حتى يديروها ويولي لو ستاتيو كونفيرمي. وهاد الشيء مشروح اون ديتاي في واحد لا فيديو خاصه اللي سميتها كالكول تاكس. من بعد من بعد ما كنديرو لي فيريفيكاسيون ديال هاد لي سيرفاس كيجي الدور ديال لا فيريفيكاسيون دي سيرفيس روندو اللي خاصين بهاد الدوسي. كنشوفو هنا مثلا في الدوسي عندنا سيرفيس روندو ديال الوقايه المدنيه وديال الوكاله الحضريه. خصنا نتاكدوا بان ليطا ديالهم بيي. الا كان كريي ما يمكنش نابروفيو البايمون نفاليديو هاد ليطاب خصهم حتى يكونوا كيفما هكا بيي. هادي هي لا فيريفيكاسيون الثانيه. دابا ندوزو لو بلوك الخاص بنيميرو دو كيتونس اي لا ديسيزيون. اول حاجه كاين عندنا ابروفي الا ارتئينا بان من بعد لي فيريفيكاسيون ديالنا لقينا كلشي كوريكت كنقدروا نديرو ابروفي ندخلو نيميرو دو كيتونس تيب دو كونستركسيون تيب دو كيتونس نديرو هنا كونستركسيون اي لا دات دو بايمون ناخدو لا دات ديال اليوم. نقدروا نزيدو كيتونس الثانيه مثلا ناخدو نزيدو ديال لو دي بي هنايا نديرو النيميرو دو كيتونس اي لا دات دو بايمون فوالا ونكليكيو على جينيري نيميرو اوتوريزاسيون باش يجينيرا النيميرو ديال الرخصه اللي تخرج في الرخصه النهائيه ونكليكيو على فاليدي. الديسيزيون الثانيه اللي هي سينيال انومالي الا لقينا مثلا لي سيرفيس روندو مثلا ما مخلصينش ولا لي سيرفاس فيهم شي غلط كنديرو سينيالي انومالي نكتبو لو موتيف ديالنا علاش ونكليكيو على روتورني باش نرجع السيرفيس اوربانيزم. اولا الا كان هذا البروجي اكزونيري كاع من الضرائب نديرو اكزونيري نجينيريو نيميرو دوتوريزاسيون ونكليكيو على فاليدي. في هاد الحاله ديال الدوسي ديالنا شفنا كلشي مزيان نديرو ابروفي دخلنا لي نيميرو دو كيتونس نكليكيو على جينيري نيميرو اوتوريزاسيون. دونك نتسناو يتافيش لنا نيميرو هنايا فوالا اول نيميرو دوتوريزاسيون تافيشا. دابا نقدروا نكليكيو على فاليدي باش لو دوسي ديالنا يدوز للمرحله ديال بريباراسيون اكت عند السيرفيس ديال السكرتاريا. دابا غادي نشوفو كيفاش كتم العمليه ديال بريباراسيون سيناتور او لا بريباراسيون دي زاكت اللي خص يسينيهم الرئيس. دونك كنمشيو كيفما ديما لو منيو ديالنا دوسي اون كور بريباراسيون اكت. هنايا غادي تافيشيو لنا لي دوسي اللي وصلوا عندنا لهاد ليطاب كندخلو الدوسي اللي خصنا نتريتيوه. كي تافيش الدوسي كنمشيو لو بلوك ديال بريباراسيون سيناتور. هنا كيفما كتشوفوا اول حاجه في هاد لابارتي هادي هي واحد لا ليست ديرولونت اللي فيها لي دوكيومون سينيي هما هادو. دونك تكون ديسيزيون ديال بيرمي دو كونستروير ديسيزيون ديال لوكوباسيون دومين بوبليك اي لو بلان. دونك لو بلان كيكون جينيري بار ديفو وهاد جوج لي دوكيومون كنجينيريوهم. دونك بور لي جينيري كنكليكيو على ان دوكيومون
هنا كتبان لينا une deuxième liste اللي فيها les noms des signataires كيكون le président هو signataire par défaut وكنقدروا نضيفوا كذلك les vice-présidents حتى هما في هاد لا ليست الا كان تفوض لهم الامضاء ديال شي وثيقه. دونك هنا une fois كنختار le document et le signataire كنكليكيو على générer document et comme ça الدوكيومون ديالنا كيبان لينا هنا الوسط في l'écran. دونك en attendant يتافيشا. هنا عندنا كيف ما كتشوفوا على اليسار واحد لو بلوك فيه دي سيغتان انفورماسيون اللي كيخصو هاد لا ديسيزيون هادي ديال بيرمي دو كونستروير. دونك مثلا الا كانت شي معلومه خصها تعديلات اولا معلومه غلطه خصنا نصحوها كنجيو هنايا لتحت في هاد لو بلوك ونكليكيو على كوريجي نصحوا المعلومات ديالنا. دونك انا غادي نبدل لو نون ديال الميتر دوفراج. دونك كنطابي نون برينون كنصحوا المعلومات اللي بغينا كاملين في هاد لو بلوك هذا نكليكيو على فاليدي ونعاود ثاني نكليكي على جينيري دوكيومون باش هاد التغييرات يبانو لينا في الديسيزيون. دونك نشوفوا دابا لو نون ديال الميتر دوفاج واش غادي يتغير هنايا. فوالا دونك لو دوكيومون ها هو جينيرا كما كتشوفوا لو نون اي برينون تبدلوا. دونك هادي لا بروميير باج. باش نافيشيو لا دوزيام باج كنجيو هنايا لهاد لا فلاش ونباسكولو فيغ لا دوزيام باج كيف ما كتشوفوا. دونك اون فوا الدوكيومون هذا الاول كيتقاد كيبان لنا في لا ليست ولا جينيرا اون فير ندوزو للدوكيومون التالي ديسيزيون ديال لوكوباسيون دومين بوبليك ونكليكيو على جينيري دوكيومون. دونك حتى هو نفس الشيء ممكن الا كانت شي معلومه خصها تصحح نجيو لو بلوك دو كوريكسيون باردون كليكيو على كوريجي نصحلو المعلومات ديالنا ونفاليديو ونعاودو نجينيريو لو دوكيومون كيسيون. فوالا دونك ها هو جينيري لي 3 دوكيومون ديالنا جينيرا اون فير. on va juste sélectionner le plan باش نتاكدوا بانه غادي يتافيشا مزيان. فوالا ها هو لو بلان. دونك هادي ليطاب الاولى اللي كاينه في البريباراسيون سيناتور. افون دو فاليدي هاد ليطاب كامله خصنا نتاكدوا بان لي دوكيومون تسيناو من عند المتدخلين كاملين دونك هما لارشيتكت ولا اجونس اوربان وخصوصا لو بلان. دونك الا كان لو بلان ما مسينيش من عند لاجونس اوربان اولا من عند الارشيتكت اولا بجوج فاش غنديرو فاليدي يخرج لنا ميساج ديرور كيقولنا بانه خاص لو بلان يتسينا من عند هاد الناس بجوج بهم. دونك الا كانوا لي دوكيومون كاملين سينيي بحال هاد الحاله هادي ودرنا لا جينيراسيون ديال لي دوكيومون ديالنا كاملين كنكليكيو على فاليدي اي كوم سا لو دوسي ديالنا كيمشي عند لو بريزيدون لو بارافور ديالو باش يدير ليه لا سيناتور. وهنايا كتنتهي ليطاب ديال بريباراسيون دي زاكت. والان كنوصلوا للمرحله الاخيره من التريتمون ديال الدوسي دو بيرمي كونستروير اللي هي لا سيناتور. هاد لا سيناتور بريزيدون كتحتاج تدخل من الساده الرؤساء في لو دوسيي ديريكتومون حيت اون فوا لي دوكيومون ديال هاد لو دوسيي كيتسيناو كاملين مع الساده الرؤساء لو دوسي كيتكلوتورا دون مانيير اوتوماتيك وديك الساعات المهندس المعماري كيقدر ياكسيدي الدوسي ويشوف الرخص المسنيين. و هاد لا بارتي ديال الشرح ديال كيفيه لا سيناتور كيفيه الاطلاع على الوثائق اللي كاينين في بارافور كاملين مشروحين في لا فورماسيون ديدي ديال لا سيناتور.